اي واحد منشئ محتوى على اليوتيوب ممكن ان هو يكون بيمتلك العديد من القنوات. يعني بمعنى اصح انا ممكن يكون عندي قناه، ممكن يكون عندي 2، ممكن يكون عندي 3، ممكن يكون عندي 4، ممكن ان انا يكون عندي 5 قنوات، عادي جدا مفيش اي مشكله. وكتير جدا من الناس بيمتلكوا العديد من القنوات او بيمتلكوا اكتر من قناه. ولكن السؤال اللي بيجي هنا او السؤال اللي بيدور في بال اي واحد منشئ محتوى بيمتلك العديد من القنوات على اليوتيوب، هل ينفع ان انا اربط حساب ادسنس واحد بجميع القنوات دي؟ يعني انا دلوقتي بمتلك العديد من القنوات، انا مش عايز ان انا اعمل لكل القنوات دي، مش عايز ان انا اعمل لكل واحد فيهم اعمل لها حساب ادسنس. هل ممكن ان انا اربط كل القنوات دي بحساب ادسنس واحد؟ الاجابه بكل بساطه ينفع، ولكن في شروط، ولكن في حاجات معينه انت لازم ان انت تاخد بالك منها قبل ما انت تربط حساب الادسنس بجميع القنوات دي. ايه هي الحاجات دي؟ الحاجات دي بكل بساطه، اول حاجه لو انت واثق من المحتوى بتاعك، او لو انت بمعنى اصح المحتوى بتاعك اصلي، المحتوى بتاعك حصري، المحتوى بتاعك من انشائك، المحتوى بتاعك من تصويرك، المحتوى كله بما فيه هو بتاعك انت، مش بتاخد اي محتوى خارجي، واثق في المحتوى بتاعك ان هو مش مخالف لحقوق الطبع والنشر، متبع فيه سياسات يوتيوب، متبع فيه ارشادات منتدى يوتيوب، متبع فيه سياسات جوجل ادسنس، ساعتها بدون ما تفكر اربط كل القنوات بتاعتك او اربط جميع القنوات اللي انت بتمتلكها بحساب ادسنس واحد. وده هيريحك من حاجات كتيره جدا، لان ساعتها انت هيبقى عندك حساب ادسنس واحد انت ربطه بجميع القنوات دي. الحاجه الثانيه، انت هيجي لك بين كود واحد برضه هيبقى تبع حساب الادسنس اللي انت ربطه بجميع القنوات دي. الحاجه الثالثه، هيبقى برضو عندك حساب بنكي واحد هتقدر ان انت تربطه بجميع القنوات دي، او بمعنى اصح هتربطه بحساب ادسنس اللي مربوط بجميع القنوات دي الحاجه رقم واحد. طيب الحاجه رقم 2 اللي انت لازم ان انت تاخد بالك منها بقى، لو انت بتمتلك العديد من القنوات وعايز ان انت تربطهم بحساب ادسنس واحد، لو انت مش واثق في محتواك، او لو انت بمعنى اصح شاكك في المحتوى بتاعك، انت بتعمل حاجات في المحتوى بتاعك مش متاكد منها، او بمعنى اصح ممكن ان انت بتخالف فيها حقوق الطبع والنشر، ممكن ان انت بتخالف فيها ارشادات منتدى يوتيوب، ممكن ان انت بتخالف فيها سياسات جوجل ادسنس، ساعتها اقدر ان انا اقول لك اربط كل قناه بحساب ادسنس مختلف عن القناه الثانيه. طيب ليه الكلام ده؟ لان بكل بساطه خلينا عارفين ان انت لو حساب الادسنس بتاعك مربوط بجميع القنوات، وفي قناه منهم اتضرت، او في قناه منهم حصل فيها اي مشكله، او ادسنس بتاعها حصل فيها اي مشكله، او القناه ذات نفسها حصل فيها اي مشكله من اي نوع، حساب الادسنس بتاعك هيتضر. وحساب الادسنس بتاعك لما يتضر هيضر كل القنوات اللي انت بتمتلكها. يعني لو قناه منهم القناه دي مثلا خلفت ارشادات المنتدى، او تعرضت لا قدر الله للغلق الكامل، او تعرضت لا قدر الله ان حساب الادسنس بتاعها يقف، ساعتها انت الربح هيقف عندك على جميع القنوات اللي انت بتمتلكها، لان كلهم مربوطين بحساب ادسنس واحد. وساعتها هنا بيحصل المشكله، انت كده ما خسرتش قناه، انت كده خسرت جميع القنوات اللي انت بتمتلكها. فلازم عليك ان انت تنتبه للحاجات دي. لو انت بمعنى اصح انت واثق في محتواك، انت بتقدم محتوى بنفسك، بتقدم المحتوى بتاعك واصلي بنسبه 100% ومتاكد منه بنسبه 100%، ساعتها اقدر اقول لك اربط جميع القنوات بتاعتك، اربطها بحساب ادسنس واحد، لانك هتشتري دماغك زي ما قلت من حاجات كتيره جدا. لكن لو انت مش واثق في المحتوى بتاعك، حاول ان انت تربط كل قناه بحساب ادسنس مختلف. ولكن برضو لازم ان انت تاخد بالك من حاجه، ان البيانات في ادسنس ما ينفعش ان هي تدخل غير مره واحده بس، بيانات الشخص ما ينفعش انها تدخل في ادسنس غير مره واحده بس. يعني ساعه لما تيجي تعمل اكتر من حساب على جوجل ادسنس، ما ينفعش ان انت مثلا عملت الحساب بتاعك بالبيانات بتاعتك، ما ينفعش الحساب الثاني اللي انت تيجي تعمله بنفس البيانات بتاعتك، لازم تعمله باسم شخص مختلف عشان البيانات بتاعتك ما تدخلش في حساب الادسنس اكتر من مره، لان ده مخالف لسياسات ادسنس، وساعتها الحساب بتاعك مش هيتقبل وهتتعرض برضه لمشكله. وهو ده كان يبقى الفيديو بتاع النهارده اللي انا حبيت اجاوب فيه على الاستفسار ده. وحبيت برضو ان انا اعرف الناس لو حابين ان هم يربطوا القنوات بتاعتهم كلها بحساب جوجل ادسنس واحد وهم واثقين في المحتوى بتاعهم، ساعتها مفيش اي مشكله، ومفيش اي حاجه مخالفه على فكره بالنسبه لجوجل ادسنس. يعني الموضوع ده مش مخالف اطلاقا لجوجل ادسنس او لسياسات جوجل ادسنس، الموضوع ده مسموح، مفيش فيه اي مشكله اطلاقا. ولو انت مش واثق في المحتوى بتاعك، او لو انت بتعمل حاجه غلط في المحتوى بتاعك، حاول بمعنى اصح ان انت تربط كل قناه بحساب ادسنس مختلف عشان ما تاثرش على جميع القنوات. وهو ده كان الفيديو بتاع النهارده اللي انا حبيت ان انا اجاوبكم فيه على الاستفسار ده. لو عندك اي استفسار او عندك اي سؤال، اكتب لي تحت في الكومنتات وهرد عليك. لايك وشير وسبسكرايبك، واي لينك للتواصل الاجتماعي الخاص بيا للتواصل معايا هتلاقوه تحت في الديسكربشن. اشوفكم في الفيديو الجاي. سلام.